Buonasera tutti. بالنسبة للموضوع سمشة الدين باشي اللي حكاه في سمشة فيه. Vraiment chapeau ليه، سمش طلع عرجل من برشا عباد بصراحة. اللي الموضوع نتاع المثليين قال لك هذا مش من تقاليدنا، مش من عادتنا، احنا دولة إسلامية. برافو سمش طلع عرجل من برشا عباد. بصراحة شابو ليه، أنا وليدي تصدمت كي سمعت حكاية هيك. هو جمعية سمش تو وصلوا سمش معناتها جمعية سمش، علاش ما نسميوش جمعية المثليين؟ أنا نسميوه باسم سمش الولاج، هو كان قدهم انا سمش الدين باش الحكاية فيه. برافو، هو قال لك مش من ديانتنا وكذا و contre هذا، هذا مش نتاع موضوع كيما هكا، خاطر كيما قال لك تحب لها 3000 ألف سنة الحكاية هذه حتى الدولة تولي ديمقراطية ويولي الشعب واعي برشا. برافو سمش وانت راك فهمتني انسان شعبي معناتها تخدم على روحك مهما كان. مش ناخذ لك كلمة شكر وطلع ترجم برشا عباد برشا ملحدين بطبيعة الحال. بالنسبة للحوار التونسي presque فما يمكن قرابة مليون تو هكا مليون فسخوا شيء. انا بيدي فسخت الحوار التونسي جملة معناتها من ال parabole ومن الكارسات ومن كذا. وان شاء الله تاكل كبوت على قريب جدا. وحتى الاعتذار اللي وصلتوه للعباد راهي ما نقبلوش، خاطر انتظار مسخ والمص الكل لسامي الفهري واللي يخدم معاه بلاتوات. Vraiment شيء اسف ولا معناتها انتوما تخدموا باش تاخذوا الفلوس باش تعملوا الفلوس، وحاشاك يجيب في مقبل، هو مش يجيب العباد، هو بيدو منهم هذاك يقول لك الراتسه فهمتني. يظهر انت العباد اللي تخدم معاه شنو هو المقحبه اللي يجي فيها ويشري فيها بالفلوس، ولا يجي في البلاد تشري بالفلوس facilement. نحن انا خويا فهمتني زواوله وحندوله وجونا بها ونسقات وكذا فهمتني في نضيف فهمتني. وسيب عليكم الشيء اللي تعملوا فيه، وراهو نحن بلادنا حتى تفوت مشكلة البطال وشوف العباد كيفاش عايشه، عباد عايشه فهمتني في قزادر وعايشة شيء اسف راهو شيء يبكي جملة راهو. حسوا بالعباد تو ماخذين الكراسي ومليون ونص essence كما قال لك لطفي العماري والفلوس ونهايتها راهي حفره وفيني الناس الكل. خلي ايمانكم اخوي بالله وعاونوا العباد تربحوا على الاقل تمشي فهمتني تشد حفره على الاقل من نفسانيه متهني باش تنقص شوية من ذنوبك فهمتني. Vive la Tunisie وان شاء الله فهمتني يكون ال message هذا يوصل بالكدا، وان شاء الله خويا تفهموا محل نعرفكم ما تفهموش تشدوا الكرسي سيد ترزقوا كي ان شاء الله ربي يهديكم ويهدي امه محمد اجمعين. والسلام عليكم وتحية لكل.